شو؟ انت المفروض تنزل. لا لسه قطع كمان اكثر. وريني مين اكثر. هاي للكل. هلا بصراحة ما بعرف ليش ماسكة هي، بس انه لتعرفوا اليوم الفيديو طبخ. هلا بعرف انه وعدتكم بهذا الفيديو قبل اكثر من سنة. الطبخ بالذات هو انا بحب الطبخ، بس الطبخ ما بيحبني. اليوم رح نطبخ الكبسة السعودية، ولكن قبل ما ابلش بالفيديو، اذا انتم جداد بالقناة لا تنسوا تشتركوا بالقناة، وتضغطوا على الاشتراك اللي تحت، وتضغطوا الجرس لتوصلكم اشعارات، وكمان حطوا لايك. شو؟ ليش بتحطوا لايك؟ لانه بعرف رح يعجبكم هذا الفيديو، حتى اذا ما عجبكم هذا الفيديو رح اتعذب فيه كثير. والمفاجأة كمان انه هذا الفيديو بالتعاون مع يوتيوبر انا كثير بحب فيديوهاته، اللي هو اوزكس من قناة مشاري. اتس اوزكس، واذا ما بتعرفوه فهو. السلام عليكم، كيف حالكم متابعين نور ستار؟ معكم مشاري او اوزكس. طبعا تحدتني نور ستار ان نسوي كبسه، وانتم تعرفون ان البنات افضل من العيال في الطبخ، لكن اليوم بصير شيء ثاني. بتحدى نور ستار من افضل طبخه. رابط قناتي تحت الديسكربشن، خلونا نشوف من افضل العيال او البنات في الطبخ. مع السلامه. اوكي، ما تنسوا بعد ما تخلصوا من هذا الفيديو تروحوا تشوفوا فيديو مشاري، الرابط رح يكون تحت بصندوق الوصف، وكمان تشتركوا بقناته. وهلا خلونا نبلش. عادة بفيديوهات الطبخ بفرجوكم المقادير اول شيء، فانا كمان رح اعمل هيك. دجاج، طماطم مقطعة، لوز، بقدونس، ولازم توم وبصل. طعمته مش طيبة. بدي اكون معكم صريحة، البقدونس كان مخلص، فكان في هذا الشيء، فحسيت انه بيشبه البقدونس، وملح ومعجون طماطم قلت بجيبه، وبهارات كثير كأنه بقدونس، يعني عادي نفس الشيء. سو خلونا نبلش. رح نبلش نطبخها. انا عندي الطريقه هون، ورح امشي خطوه خطوه وان شاء الله تزبط. وليد طلب يساعدني فاعطيته تقطيع البصل. رح نترك وليد يقطع البصل ونروح نشوف راي بنين بالتجربه هي، وبعدين نرجع لك. مرحبا بنين. اهلا. ما رايك في تجربه نور المطبخيه؟ سيئة. هل انت متفائله لها اليوم؟ اراها متحمسه في المطبخ. ليس كثير. ألا تظنين أنها ممكن أن تبرع اليوم بما أنها بارعة في كثير من الأشياء؟ انت لا. لماذا؟ ممكن. لانها سيئة في الطبخ. كم في المئة تتوقعين أنها ستنجح؟ 1%. لماذا؟ لانها سيئة في الطبخ. نشكرك على تعليقاتك اللذيذة. عفوا. عدنا طبعا، ووليد ما زال يقطع البصل. بماذا تشعر وليد؟ شعر في دغدغة في عيني. دغدغة في عيني. تابعوه على الانستغرام وحرام ساعدنا كثير. شو اسم انستغرامك؟ تابعونا على ولي شاكس، رح يكون هون ما عم نشوف. على هاي. هون اوكي. يلا كمل. سو عبين ما وليد يخلص تقطيع البصل هنيك، انا رح اقطع الطماطم هون. This is good. Look. شو؟ انت المفروض تنزل. لا لسه اقطع كمان اكثر. وريني مين اكثر. تستاهلي. ليش بتزعل؟ شو عملت لك؟ انا سارقه اهلك؟ قلت لكم انا والمطبخ ما بنتفق، ما صدقتوني. هذا البصل مفروم، وانا فرمت الطماطم، ووليد هون عم بيفرم. شو؟ تابعوه على انستغرام. على ولي شاكس. حرام. فرم الثوم، فرم البصل، تابعوا. يلا فروم حبيبي فروم. رح نتركك هلا ونروح نشوف رأي الحكم الثاني بطبخ نور. اوكي. يلا. مرحبا. مرحبا. كيفك الحكم الثاني؟ منيح. شو رأيك بتجربة نور المطبخية؟ خليني احط هذا بشي مكان. اوكي. لو لحالها لكانت حرقتنا كلنا، بس بجوج هذا الولد الذكي تابعوه على واي شاكس، اسمه راح يكون هون. هو مبتدع، هو رائع. رح يساعد شوي. يمكن رح يكسروا 50 صحن هيك، 20 كاسة، بس رح ينجح شوي ان شاء الله. يعني بنفهم انك متفائل؟ لا ابدا. يمكن شوي بوجود هذا الولد الذكي. تابعوه على واي شاكس، اسمه ولي شاركس.
تابعوه على الانستغرام. يمكن تفاؤل. ورجعنا ووليد لهلا بعده عم بيقطع توم. بنحط الزيت، بعدين بنحط البصل، ورح نضيف البهارات، وبنضيف الثوم، وبنضيف الطماطم، تركنا الطنجرة على النار. لازم نتركها ل 40 دقيقة عبين ما تنطبخ يعني. رح اقلي اللوز، بنحط الزيت وبنحط اللوز، بنقلبهم وبس يصير لونه هيك خلص. ريحة البهارات بتجنن. اوكي قلينا اللوز وكمان قطعنا الشي اللي بيشبه البقدونس، وهلا رح نروح نستنى نقعد شوي هيك نشوف كم فيديو هيك لبين ما يستوي الشي هاد اللي يعني فهمتوا انتم. انا دخلني كنا بنعرف انا ووليد توقعنا، انا والحكم الحق عرفنا. والله ما دخلني. بالطريقة مكتوبة تركية 40 دقيقة تغلي. واطية. تركتها 40 دقيقة تغلي. ايه حطيتها على نار واطية. لا ما كانت واطية. انا هلا عليتها كانت نار واطية واحترقت. كلها ماي راح الماي. هي قالت تركوها 40 دقيقة. تعال وين الرز؟ وين الرز؟ ما انطبخ. لكن شو كنت عم تعملي؟ كنت عم بعمل المرق. او ماي جاد المنظر أليم. أليم. متحمسة. كان بدي اكل. عادي متعودين. اوكي. واللوز شو رح اعمل فيه؟ انا رح اكله. والهي البقدونس اللي بيشبه البقدونس. لا هذا بقدونس اي ثينك. نو بيشبهه بس ما لقيته، قمت جبت شي بيشبهه. انا عن جد بعتذر منكم، عن جد حزنانة. يعني كنت حابة اقدم لكم هيك صحن وفيه كبسة واحكي لكم كيلو، بس ما زبطت. لهيك خلونا نتخيل انه في طبق كبسة هون وانه انا كملتها وهيك وننبسط. كان المفروض شكلها يكون هيك. حرقت كلات. هو المطبخ بيكرهني، انا عن جد مطبخ بيكرهني. حاولت على القليلة، حصلت على شرف المحاولة. هلا صحيح فشلت. شو المهم، اشتركوا بالقناة اذا ما اشتركتوا، حطوا لايك للفيديو وشوفوا فيديو مشاري. وانا نور، بحبكم خيرات الله قد ما بحرق طبخات، وبشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. بحس مبسوطة بالدجاج كأنه حدا مش آكل دجاج. لا الأخين التوم طيب الدجاج. لا ما بحبه كثير. بحس إذا في محترف الطبخ هلا عم بتشوفني رح تقتلني. الثوم والبصل. حلوة هيك. بس شيلي هذا المحروق وكل اللي تحت. روحي طيب. بقدونس غير عن كل شيء تاني. وملح ومعجون والأخين الثوم والبصل.
توم اوكي. حرقت كلات.